تاني، مش هنروح احنا كمان؟ وانا هروح اعمل ايه؟ لا اله الا الله، الدليل ومعانا صوت وصوره، وهو هتشوفيه بعد شويه. هنفضل قاعدين هنا ليه؟ مش عارفه يا سميه، مش عارفه. انا زي ما اكون في دوامه والدنيا بتلف بيا، مش عارفه رايحه فين ولا جايه منين. مش مصدقه ان كل ده يحصل لي. معقوله صلاح يعمل فيا كده بعد ما حبيته يأذيني ويأذي مشاعري؟ صلاح راجل زي كل الرجاله، عينيه دايما على فريسه جديده، وكل ما يلاقي فريسه وتستعصى عليه شويه تبقى عنده رغبه اكبر انه يفترسها. انا واثقه ومتاكده ان صلاح كان بيحبني، يمكن اكتر من حبي ليه. معقوله راح فين الحب ده؟ معقوله هنت عليه بالسهوله دي وهنت عليه الايام وعشرتنا الجميله؟ شوشو انا بجد قلقانة عليكي وعلى هيجرالك بعد ما تقابليه. هو انت لسه بتحبيه؟ مش هتفرق كتير يا سامية، انا خلاص حياتي اتحطمت وانتهيت. وصلوا اوضه النوم. مش عايزه اسمع حاجه، مش عايزه اسمع، مش عايزه اسمع. لا مش ممكن، كل شويه تخبطيني بالشنطه الخشبيه. الله حد يمشي بكومودينو كده معاه. اوعى بقى تقول انه ما كانش يوم جميل. لا والله ده كان يوم زي الفل، يوم ده يوم يجنن، ده يوم يتكتب في تاريخ عمري. طب ما تكمل بقى وتقعد معايا النهارده. سمسم انت عارفه حبيبتي ان شهيرة هتوصل لله دي. اتحجج لها باي حجه، اتصل بيها وقول لها انك في الاقصر او في اي بلد بعيده، ان شاء الله تكون في شغل. خليك معايا بقى يا صلاحتي. يا حبيبتي الايام جايه بينا كتير، شويه كده يعني ناخد المسائل بالهداوه كده. زعلانه منك يا صلاح. لا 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 حبيبي، انا ما يرضينيش زعلك. انا مش مصدقه ان هيجي عليا الليل وانت بايت في حته وانا بايته في حته. هتوحشني قوي يا صلاح. جاتكوا القرف في قله ادبكوا، قلالات ادب صحيح نطفي احسن. هم قالوا ايه؟ قالوا ايه يا سامي؟ كويس انك ما سمعتيش، كنت عملتي جنايه. انا عايز اسمع. اوعي ايدك، شغال الجهاز. لا اله الا الله. بعشقك، بموت فيكي، بعشقك بعشقك بعشقك.